نحط الكريمة أول إشي، ورح أضيف لهم الكريمة الباودر لأعطيهم القوام. رح أحط خلينا أول شيء نعملها زي ما لازم تنعمل. رح أحط الحليب المكثف المحلى وكله رح أخفقه مع بعض، ورح أحط لهم رشة فانيلا أو معلقة فانيلا صغيرة. زي ما قلت لكم هي ما فيها ليمون ولا برش ليمون ولا عصير ليمون، بس أنا أضفت معلقة عصير ليمون وأضفت برش الليمون الأخضر اللايم، يطلع أسكى مع عصيره معلقة واحدة، وهي الفانيلا. تمام. فإذا عصير الليمون برش الليمون إضافة من عندي، وهلأ رح نخفقهم. خلاص. هلا برضه ما تبالغوا كتير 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 بالخفق، يعني هي مش زي الويب كريم. ويب كريم هيك بتكون، هيك القوام بالضبط. بضلكم تخفقوهم لتصير بهذا القوام، مش للتزيين، يعني مش زي شكل كريمة التزيين. فهمتوا شو قصدي؟ بتكون بهذا القوام هيك. بقول لي مدام في جاهزة ليش قاعدة بتخفقي فيها؟ أنا امبارح دقتها وأنا بعملها، فبدي أجيب من الكبس الفاضيين هيهم. غريبة يعني، سهلة وبسيطة. ايس كريم تحسيها. اسمع هي شوي يعني سوري يعني مش رح احكي هذا المصطلح، بس هي وصفة هبلة يعني. واضافه كثير بسيطة. واضافه الليمون برضه قادر استوعب لبستي. هاي من عندي، مش يلطشها رولاندو هو وعيلته هلا. بكره بتلاقي شو اسمها هي مرته او مش مرته صديقته جورجينا. جورجينا بكره الشباب كلها على طول جاوبت جورجينا. طيب هيك نكبسهم. Today I'm gonna make recipe by ديما هجاوي سيرادورا الرؤيا كيتشن. طيب شوفوا شو بنعمل هلا. خليني افرجيكم. بنحط الكريمه وبنعمل طبقات، يعني بيعملوها زي طبقات. زي ما قلت لكم هذا يعني البسكوت كتير بسيط، وبنفس الوقت الحلا بسيط، يعني بس كريمه وحليب مكثف. الحليب المكثف عندهم كتير بيستخدموه. رح نرجع نحط طبقه من البسكوت. أنا دائما بروح أول إشي على الأطراف عشان أعمل الطبقة زي ما بدي. طيب كثير ناس عم تبارك لك شيف على تخرج. الله يرضى عليهم ويسعدهم ويفرح قلبهم زي ما فرح قلبي ببنتي. وجب التنويه يعني. شوف ما في شعور في الدنيا، وإن شاء الله بتجرب يا يزيد. أي نجاح أنت بتنجحه في هالدنيا أو في مسيرتك مهنية عائلية، ما في إشي زي فرحتك بأولادك. أكيد أكيد. وهلأ صرت أفهم كيف الأهل بيكونوا فخورين دائما بأولادهم، إنه أي إنجاز لأولادك بتلاقيه أحلى من أي شيء في الدنيا. وبتعرفي شو في كمان شعور حلو يعني الحمد لله يعني الواحد شاف بالحياة والحمد لله عمل إنجازات على صعيد الشغل وهيك، وحسينا بمشاعر. كل واحد فينا بحياته بمشواره بالحياة حس بكتير مشاعر، بس الشعور اللي حسيت فيه وقت أول مباراة للنشامة هو إحساس عمره ما صابني بحياتي. جاد يعني شعور جديد على جسمي. كيف بطعميكي أكل جديدة عمرك ما دقتيها. صح. أنا صابني شعور. طب يزيد أنا قادرة أفهمك. أقول لك ليه قادرة أفهمك. إحنا ما حضرنا زيك من الملعب. بس يعني لما أنا شفت العلم يعني والسلام الملكي وجلالة سيدنا، يعني هذا الشعور زيك أنا إنه كنت مزبهلة. فاهم بدني وحياة الله. بس هيك كيف اللي أنتوا كنتوا بالملعب أكيد شعور تاني. برتغالو رونالدو. مش عارفة. هيو يا جماعة السيرادورا صار جاهز معنا. طبقات من البسكوت مع كريمة مع حليب مكثف. أنا أضفت له عصير ليمون وبرش ليمون، وبأرخص نوع بسكوت سهل وسريع. وهذا تطلع للمخرج لأنه مبدئيا هو مع إنه يعني إيش بيحكوا شاف قدراتي قليلة اليوم. إيش حكالي اللي جاي تعملي لنا شوية مهلبية وشوية قلاية بندورة وإيش سماها هاي يخنة بازيلا. يخنة بازيلا. فأنتوا هيك طلبتوا وهذا هو. هلا بنطلع على المخرج نراضيه. تمام. جربوها لذيذة مختلفة سهلة سريعة وبس. يعطيكم العافية. يعطيكي أنت ألف عافية شيف. يعني اليوم عملنا ريسيبي واحدة من إسبانيا اللي هي الغموس، وعملنا اليخني
والحلا البرتغالي. نعم. زي ما حكينا اليوم في مباراة الساعة 10 المساء ما بين البرتغال وإسبانيا. صعبة هاي المباراة، رح تكون مش سهلة، بس أنا أتخيل رح نستمتع كثير بمشاهدتها. الأسطورة رونالدو والأساطير يعني صرت إسبانيا. متحمسة أحضرها صراحة. بصراحة جيم بتنحضر، جيم بتشجعي يعني بدون مش ضروري تشجعي أي حدا من الجهتين، ولكن هي مباراة رح تكون مش سهلة أبدا. بلحق أفرجيهم إشي؟ يلا بنلحق، معنا وقت. يس. لا بدي أفرجيهم الفلفل اللي شويناه كيف بيطلع. بس لسه بده شوية وقت. بده شوية وقت زي ما قلت لكم. هيا بلش، بس لازم يسود شوي أكتر. هذا تبع الغموس اللي عملناه. تمام. بيعرق يعني، بصير هيك بتحسوه كيف بجعد، بس لسه بده ينشوي كمان شوي زيادة، يسود هيك يصير زي هذا اللون، وبعدين بنغطيه وبنخليه على جنب قبل ما نهرسه. وهي هي ابداعاتك يا ام النور. أهلاً ابداعاتك. وسهلاً. ويلكم باك، ويلكم باك. ثانك يو. ويلكم هوم. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك يا رب. طيب نادي عليان، مساء الورد والحمد لله على سلامتكم. نورتوا الله الأردن. يسلم شكرا يا عمرك نادية. يا نادية. نورين الدنيا كلها يا احلى شيف واحلى مذيع، حلقه مميزه والاروع. الف الحمد لله على السلامه ومبروك تخرجك من هبه خالد. الله يسعدك. تخرج بنتك سوري. الله يسعدك. ابتهاج زيادات، يسعد مساك يا رب. بتهنئ بنتها رشا وزوجها يورجو بالمولود ديمتري في اليونان. الف الف مبروك. ألف يا مبروك. ابتهاج. اعتدال خالد كمان يسعد مساكي وبتبارك لك. كل حدا الله عم ببارك يسعدك لك. يا اعتدال. شويه لمسات ابداع من الاسطوره وليد عباسي بقول الله لك وليد. زين حلاوه. اهلا وسهلا. يلا خلينا نحكي سريعا، نسينا نحكي كيف عملنا الحلو يلا. ملحق. يا سوري، بس ايش اخر اسم حكيته؟ اخر اسم عم نوجه لهم تحيه لاني أم انا لورين؟ عطشتك فسوري مش ما عارف، سمعت. نسيت. انا اسفه. ام المجد، ام لورين، ام احمد. بنوجه لهم اكيد تحيه جميعهم. ريهام يغمور. ريهام اكيد. أعطيك. لا خلاص هلا بدنا نحكي الوصفه، المخرج طالب يلا. مني نعيد كيف عملنا سردوره او الحلا البرتغالي. يلا بينا. هي طبقات من البسكوت مع الكريمه. اول إشي طحنا بسكوت الشاي المتعارف عليه، وبعد هيك انا اضفت له زبده، هم ما بيضيفوا له. عملت طبقات من البسكوت وخليط كان عباره عن كريمه مخفوقه او كريمه خفق مع حليب مكثف محلى، بحطوا لها شويه فانيلا. هاي هي. حطيت عليها برش ليمون اخضر وعصير ليمون حتى شوي انكهها، وهيك صارت طبقات من الكريمه زائد البسكوت المطحون وصحتين. يعطيك العافيه. الله يعافيك. طيب احنا ما بعرف اذا ضل معنا وقت. مخرجنا ساره احمد تحكي منورين شاشه الفوز برتغالي ان شاء الله. هذا الكل شكلك معك. من انصار رونالدو يا ساره. الكل معك يا يزيد. عليا الخطيب، الله يسعد مساكم. يزيد وشيف ديما. ممكن يسعد هني ابن اخوي قلبك. طارق اسامه الخطيب بزفافه السعيد على ألف عروسته شهد. مبروك. الف مبروك يا حبيب عمتك.